لا إله إلا الله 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 شيخنا سيد عبد الرحمن بن عبد القادر القاضي رضي الله عنه شيخنا سيد نور الدين عثمان القاضي رضي الله عنه شيخنا عبد الرحمن بن احمد القاضي رضي الله عنه شيخنا احمد بن محمد القاضي رضي الله عنه شيخنا محمد بن موسى القاضي رضي الله عنهم الفاتحه.